نبوءة كدموعي تجتر أمسيات رائحة الحصار ومظلات أضواء الفوانيس الخافتة سترونهن وهن يفتقدن الرطوبة مثل أوراق الخريف الراكعة في قلوب الشوارع وستستمعون للتدفق الغنائي الأكثر تعقيدا من الماء في سجوف العصافير التي ستشرب من عمق كل نظرة عندما تبدأ معزوفة الأجراس الصدئة بإيقاظ الأزقة المظلمة والأمان التي كانت تختبئ في أعماق عدم انتظام الممرات ستغرقون في شجرة جوفاء وأنتم ترددون أغنياتكم المتعفنة بلونها الأزرق كوشم في حديقة رياح نازفة الموسيقى لن تحلقوا مثل عنقاء بعد الآن في دمعة واحدة فقط ستذوقون طعم الرسو كأشرعة واسعة من الحزن في موسم ربيع الدموع القادم وستشعرون بكل فراشة تختبئ خلف أحجار الغياب